السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا la TVA، غادي نخدموها من A ل Z. Donc اول حاجة كنديروها باش كنديكلاريو TVA، كيفاش كنخدم انايا TVA، حيت كل واحد كيفاش كيخدمها. Donc انا كندير la demande ديال ال relevé bancaire في الاول و les pièces ديال TVA، يعني كل شهر كيخص نعيط لل client نقول ليه صيفط لي les relevés ولا ال relevé مثلا ديال الشهر. دابا غادي نديكلاريو ديال شهر 11، يصيفط لي ال relevé bancaire و les pièces ديال TVA. Donc كاين اللي ما كتعيطش ليه، كيجيب لك les pièces، هو عارف شنو كاين، صافي. Donc عندي هنايا باش غادي نخدم la TVA. Donc كنخدموها مجموعين. اول حاجة دابا راه جاني le relevé bancaire، غنخدمو، نحلو ال relevé ديالنا، نشوفو شنو فيه. اول حاجة كتشوف ال relevé، هذا هو ال relevé. شفنا داك النهار ال relevé ديال ال BP، la Banque Populaire. دابا غادي نشوفو ديال Société Générale. هذا هو ال relevé ديالنا، les opérations اللي قلنا عندنا les encaissements، عندنا les décaissements، بالنسبة ل 33 ديال ال commission. هذا عندنا encaissement واحد اللي داخل عندنا في هذا الشهر هو 139,804، وعندنا retrait espèces، يعني حنايا كنشوفو ال relevé ديالنا شنو فيه. retrait espèces 3000 درهم، ما داخلاش في TVA. عندنا commission، عندنا هادي عرفت انايا بلي ديال ال loyer، كيخلص ال loyer، donc هذا ما داخلش في TVA حتى هو 950. عندنا retrait espèces فيها 3000 درهم، ما داخلهاش في TVA، donc كندوزوها في 51 15. هادي 72,000 درهم فيها paiement chèque، donc هادي وهاد 2520 هادو paiement chèque، donc غادي تخصنا la facture. هادي حتى هي ديال 1520 تخصنا TVA، تخصنا la facture ديالها. هذا ديال la CNSS فيها 4216 43، وهادو غيخصونا les factures، يعني كلهم هادو paiement chèque غتخصنا les factures. هذا commission، هادي ديال prélèvement ديال les frais ديال التليفون، هادي غتخصنا la facture ديالها ديال 6072. هادي commission، هادي DGI، انا عرفتها بلي TVA ديال الشهر اللي فات، donc غادي ندوزها في 44 56 ملي غادي نسيزي. هذا total ديال les commissions اللي عندي في الشهر. Donc هذا هو ال relevé ديالنا، هما les opérations اللي عندنا. نتمنى نكون ما كنزربش في الشرح. Donc هذا هو ال solde اللي عندنا، اللي جاي عندنا ديال شهر 10. Donc هذا هو ال relevé ديالنا. غادي نشوفو دابا les opérations اللي عندنا هما. نشوفو l'étape الثانيه. L'étape الثانية هي la saisie ديال les factures اللي عندنا. Donc هداكشي اللي شفنا في ال relevé، كاين اللي كي pointer ال relevé ديالو، كاين اللي ما كيبوينتيش، كاين اللي كيصيفط لك ال relevé وعاد كتصيفط ليه ال compte d'attente، عاد كيصيفط لك les factures اللي خاصين، وكاين اللي كي pointer ال relevé ديالو، كيشوف شنو فيه، كيشوف les factures، كيجمع لك les factures، كيجيبهم لك. Donc باش نوجدو الطابلو ديال les déductions غادي خصنا نسيزيو. انا déjà وجدت هنايا الطابلو ديال les déductions، هو هذا. Donc انا خديتو l'exemple ديال ال site اللي كاين في ال site، يعني الطابلو ديال déductions اللي كاين في ال site. هنايا l'identifiant fiscal، l'année 2022، 23 pardon. هنا la période اللي عندنا، يعني mensuel من le 1 11. هنا les régimes encaissement، هادي la date ديال la facture، هنا l'ordre من واحد جوج، هنا ال numéro ديال la facture، هنا désignation اللي عندنا، يعني عندك شي اللي عندك في la facture كتقيدو تما. عندنا montant hors taxe، عندنا le taux على حساب واش 20% ولا 10%، عندنا ال montant ديال TVA، عندنا ال prorata 100% ديال ال prorata، حيت كاينين les produits اللي كنشريوهم حنايا ولكن ما كناخدوش TVA ديالهم ديال 100%، donc كناخدو مثلا 75%، 50%، يعني هذاك le produit ما كيكونش كامل imposable في TVA. Donc ملي كناخدو هاد ال prorata ديال 100%، كتبقى لنا نفس TVA اللي عندنا، يعني ال montant après ال prorata. هنا ال montant TTC، هاد ال montant TTC هو ال hors taxe plus la TVA، وصافي. كنطبقو هاديك la formule على الطابلو ديالنا على حساب شنو عندنا. يعني تقدر تكون مثلا واحد la facture ديال شهر 7 وتخلصات دابا في الشهر 11، يعني. العام كامل تقدر ت récupérer la TVA ديال شي facture مثلا دايزه في شهر 1 ولا شهر 2 ولا شهر 3. Donc هادو paiement chèque، هنا هادي espèces وهادي paiement chèque. هنايا كنختارو هنايا غي aléatoirement وصافي باش كن، ولكن هادو اللي يعني les montants ديال TTC راه vrai، راه داكشي اللي دايز في ال relevé هو اللي كاين هنايا. الا قارنتي مع داكشي اللي شفنا في ال relevé، راه هو اللي كاين هنايا في الطابلو، غير هو بالنسبة لل nom ديال ال fournisseur حيدتو مع l'identifiant fiscal مع TCO وصافي باش نحافظو على الخصوصية. المهم هنايا ال nom ديال ال fournisseur، l'ICE، وهذا هو الطابلو ديالنا ديال les déductions اللي عندنا. يقدر يكون عندك على حساب les opérations اللي عندك في ال relevé ديالك. Donc هذا هو ال total اللي عطينا ديال TTC، total ديال TVA، total ديال هادشي هنايا، داكشي اللي دايز. هاديك 3400.56 هي هادي اللي عندنا في الطابلو، راه هي 3400.56. Donc داكشي اللي عندنا يدوز عندنا. بقا واحد la facture ما لقيتهاش، خليها لي حتى الشهر الجاي ون récupérer ها، حيت غادي يعطلني، غادي نتسنى فيها. Donc اللهم نحيد la TVA حتى الشهر الجاي و récupérer la TVA ديال هاديك la facture. Donc غنديرو ال calcul ديال la TVA ديالنا. TVA due كتساوي TVA facturée moins TVA récupérable sur charges moins TVA récupérable sur immobilisations، ناقص هاد ال report، هذا ال report ديال يعني الغوج ديال الشهر اللي فات. قلنا هنا ال report ديال الشهر اللي فات. Donc TVA due اش كتساوي؟ كتساوي 23300.67 ناقص 19077.26، كتعطينا TVA due غادي يخلص 4224. غادي نشوفو علاش، حيت عندنا هاد l'encaissement هذا فيه 139. كيفاش لقينا هاديك TVA؟ Donc غادي ناخدو نديرو واحد ال calcul هنا، calculatrice هنايا. Donc calculatrice ديالنا، calculatrice، 139804 مقسومة، نقسموها direct على 6 باش نلقاو TVA. الا بغيتي تقدر تقسمها على 1.2 باش تلقى ال hors taxe، عاد ال hors taxe تضربو في جوج في 20% باش تلقى هاد TVA facturée. TVA facturée هي 23000. Donc TVA ديال les ventes، هنا كنهضرو على les ventes، داكشي اللي عندنا في les déductions totales ديال TVA هي 19077.26. Donc غادي نمشيو نشوفو شحال عطانا هادي TVA. ملي شفنا هذاك ال déclaration، دابا غادي ن déclarer وها في ال site ديالنا. غادي نديرو déclaration فيها الخلاص ديال 4224 اللي هي les ventes moins les achats، اللي هي TVA facturée moins TVA récupérable. TVA récupérable كنجمعو فيها يعني ديال 20%، ديال 10%، ديال 14%، داكشي اللي عندنا في الطابلو ديالنا. دابا غادي نمشيو لل site، نديرو simple TVA، راه هو كتبناه. غنمشيو لل site ديال les impôts، ناخدو ال mot de passe ديالنا. هنايا ملي ن saisir و les ventes، ن saisir و les achats، انا كن saisir هم في ال logiciel، كيعطينا automatiquement، كيعطينا هاد ال déclaration هادي. هاد ال déclaration هو النيت اللي غادي نعمرو في ال site، هو هذا. هو عندنا le mois 11 2023، عندنا هنايا l'identifiant fiscal ديال la société، ال raison sociale. دركت هادو شويه باش هادي يعني l'adresse و la ville. هاد 116503.33 هو ديال les ventes، هو ديال 139 اللي هو TTC، حيت كناخدو حنايا كناخدو ال hors taxe هو اللي كنحطو هنايا ال montant ديال ال chiffre d'affaires. نمشيو نشوفو ال relevé ديالنا داز في 139804. غادي ندير واحد ال calcul باش نشوفو شحال غيعطينا TTC. 139804 مقسوم على 1.2 كيعطينا 116503.33، اللي هو اللي عطانا هنايا في ال déclaration. Donc ال déclaration هادي، هادو ديال hors champ d'application بالنسبة لل secteur agricole و ال secteur داكشي les activités civiles اللي ما دخلش ما عندوش TVA. هادي exonéré sans droit، exonéré يعني كيكون exonéré من TVA facturée، يعني ما كيخلصش TVA facturée، ولكن ما عندوش الحق ي récupérer TVA على les achats، على les déductions. وهادي avec droit، يعني عنده l'exonération في TVA، ولكن داكشي اللي كيشري. يقدر ي récupérer la TVA. هنايا 80 مثلا كنحطو فيه هاد ال montant هذا، نقدروا نحطوه في 80 الى عندنا les opérations ديال مثلا كنديرو achat vente marchandises، يعني vente marchandises. هادي ديال prestation service، مثلا شي société كدير les formations. ولا هادي ديال عندنا 87 حيت هذا كيدير les travaux، donc 87. وهادي عندنا 88 ديال الى عندنا société ديال transport، غادي نحطوه تما، غنحطو ال montant hors taxe في هاديك 88 على حساب هادو اللي كنخدمو بهم بزاف. وكاينه ديال 105 ديال les professions libérales، مثلا عندك شي محامي، واخا محامي دابا ما بقاتش عنده TVA، ولكن الا كان شي profession libérale كنحطو ال montant في هاديك، يعني ال hors taxe، chiffre d'affaires hors taxe. كنساليو هنايا les ventes، غادي يعني TVA، ها هو ال total اللي خرج لينا بالنسبة لل TVA facturée. غادي نمشيو دابا لل TVA récupérable. هنا TVA récupérable عندنا 140، هنا 142 هو اللي عندنا حنايا ديال les commissions. 140 تقدر تحط فيها شي حاجة ديال prestation service 20% مثلا، هادوك ديال وهذا ديال هو اللي عندنا نيت في ال relevé. داكشي اللي خرجنا في ال relevé هو هذا montant ديال TVA 11.97، هو اللي حطينا في ال déclaration ديالنا، هو هذا 11. عندنا هنايا 146 هو اللي عندنا 20%، حطينا فيه 19,065.29، داكشي اللي بقى، داكشي اللي عندنا في les achats، TVA ديال les achats حطينا في 146. 145 اللي عندك هادوك ديال la douane، شي حاجة ديال على برا. وهادو ديال كيكونوا على les DIC ديال les autres taux، يعني 14% و 10% و 7%. وهادو ديال les immobilisations، شي حاجة 20% ديال les immobilisations. هنا 170 كيكون فيه الكريدي ديال الشهر اللي فات، مثلا عندنا TVA ديال شهر 10 خرجت لنا روج، داكشي اللي خرج في الغوش هو اللي كيتحط تما. donc هنايا عندنا TVA غتخلص ب4223، داكشي اللي خرج لينا حنايا خدينا arrondi. هنا TVA due 4224 تقريبا. donc هادشي غادي نشوفوه في ال site نيت، يعني بحال هذا نيت اللي غادي ن déclarer يو في ال site، هو هذا اللي عندنا simple TVA، simple TVA. هنا simple TVA غادي ندخلو ليه، هنا غادي نديرو login وال mot de passe ديالنا باش غادي يمكن لينا ندخلو لل site. وهذا ناخدو ال mot de passe، login ديالنا نحطوه، وغادي ناخدو ديال log mot de passe ديالو نحطوه. نتمنى يكون الشرح مزيان، نتمنى يكون كيبان لكم هادشي. غادي نديرو هذا ديال الكابتشا FW، غنديرو connexion never. هذا هو ال déclaration ديالنا، هذا هو ال site اللي عندنا ديال les impôts بالنسبة la TVA. غنديرو هنايا هاد القائمة هادي، هنا autre déclaration، عندنا déclaration ديال chiffre d'affaires. هنا déclaration ديال مثلا الا بغيتي déclarer شي وحدة باقي ما déclarer اتش ديال الشهور اللي فاتو، كنديرو la période هنايا، le régime كنختارو واش mensuel ولا trimestriel، كنختارو ال période وكنختارو l'année، صافي كنديرو ال déclaration. هنايا بغينا حنايا ال déclaration ديالنا période en cours، donc كنختارو le régime اللي عندنا اللي هو mensuel، très bien. donc كنديرو créer une déclaration، غادي نختارو le régime، donc هو هذا. غادي ناخدو ال montant اللي عندنا هنايا، هنا encaissement، le régime d'encaissement باش كنخدمو، حيت حنايا les factures ماشي كيجيو لنا direct وكن déclarer يوهم، هذاك كيتسمى régime débit. هنا encaissement كنخدمو به حنايا، يعني حتى كنتخلصو في la facture عاد كن déclarer يوهم. نشوفو les montants ناخدوهم من هنايا، hors taxe ديالنا. هو هذا، ناخدوه ونحطوه هنايا في 87 اللي عندنا. غناخدو TVA récupérable sur charges على حساب ال TVA ديال 10% اللي عندنا هنا فيها 11.97، غناخدوها نحطوها هنايا، نديرو فاصلة، 11.97، très bien. الأخرى ديال 19065.29، غنديرو ليها copier، contrôle C، ونديرو هنايا 146، contrôle V، très bien. هنايا نديرو فاصلة وغادي نمشيو نشوفو واش باقا عندنا شي حاجة. مبقات حتى حاجة. نمشيو نديرو ال calcul ديالنا. donc غادي نديرو ال calcul هنا 170، لاحظتو ما عندنا والو. normalement الا عندك هو كيطلعها لك direct في ال site، ما كانش كيطلعها، ولكن فاش يقدر بنادم ينسى ولا شي حاجه يكون عنده شي montant هنا كيعطيك، كيقول لك خصك تصيفط واحد le DI، le relevé. ملي كدير ال calcul خاصك دير enregistrer باش تبقى عندك enregistré تتصيفط هذاك le tableau. donc هذا هو سميتو ديالنا. غادي حنايا نصيفطو هذاك le DI. déjà ملي كتعمر هاد الطابلو هذا ديال les déductions كتحولو zip، كتحولو على ال format باش كيتصيفط، يعني كت compresser. غنمشيو للميني، نديرو اخر وحده اللي هي envoi au DI. غنديرو choose file، عندنا غادي نختارو TVA ديال mois 11، très bien. كيعطيك هنايا succès، donc راه مشى مزيان. الا عندك شي erreur كيعطيك direct، ولكن خصنا ضروري نتاكدو من ال déclaration ديالنا تعطينا traité. هنايا خاص تعطيك هاد traité هادي. الا عطاتك traité، الا ما عطاتكش كتعطيك واحد ال flèche هنايا بالاحمر، كيخصك تشوف فين عندك مشكل. كتحل هذيك ال flèche كيعطيك automatiquement فين عندك مشكل. donc غنمشيو هنايا لل déclaration ديالنا، كنهبطو لتحت هنا، كنتاكدو من هذاك الطابلو اللي صيفطنا اللي هو واش داكشي اللي عندنا نيت هو هذاك 114 523.45، 114 523.45، fermer. غادي نرجعو باش نديرو عاد غادي نجيو نديرو الفاصلة ديالنا هنايا. تقدر مثلا حاول ترد البال هنايا مزيان، خاصك ترد البال surtout الا فيها الخلاص، خاصك تتاكد، ما ت valider ش عا بشويه عليك بشويه عليك تا تاكد، حيت la validité صافي مشات، مازال كانت فيها. donc نتاكدوا من هذاك الطابلو راه هو باقي هو هو اللي صيفطنا. تاكد مزيان وبشويه عليك يعني تا تقاد الامور ديالك، تا تاكد من داكشي كامل مزيان، عاد ديك الساعه تقدر ت valider، surtout الا فيها الخلاص. الا فيها الخلاص خاصك تاكد مزيان بشويه عليك. donc غناخدو نختارو هنا، غادي نديرو نرجع multicanal هنايا وتخلصها ولا تخلصها prélèvement. دابا هذا عنده prélèvement bancaire déjà direct، انا غادي ن déposer ها direct هنايا. صافي كنديرو، صافي كنختارو télécharger ال reçu. ك télécharger هذاك ال reçu، كديرو مع هاد ال déclaration ديال اللي شفنا اللي هو هذا. صافي هذا هو ال déclaration ديالنا ديال ال TVA. صافي هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد ال TVA هادي. اي TVA كيما بغات تكون غادي تخدمها بحال هكا. الا عندك ال relevé وعندك les pièces راه ما غاديش توحل حتى حاجه، غير خاصك ترد البال وصافي، شي حاجه ما كدوزش في ال TVA وتحيدها. donc هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد la vidéo هادي، نتمنى يكون الشرح في المتناول، وما تنساوش ت abonner و وديروا j'aime، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.